أشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، الصلاة يا الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط. مستي هنا تيا، اش كديري وحدك في الظلمة؟ اش كتعسي من قبيلتنا لا بغيتي ربي؟ 7:30 مازال كاع ما دخلش خوك. اوه ما مازال الحالس، انت ما تمليش من الهضرة. قبيلة في الكوزينة سمعت رصاص. يا ودي دوك الدراري راهم يلعبوا بالديناميت ماشي رصاص، انا فيني سمعتهم. كيما نسمع فيه رصاص وانتي تقولي ديناميت. دير رصاص راه كل يوم يما، ماهيش حاجة جديدة والفناها. انتي وبوي دايما ديرو كيما هكا، هو غير شوفني جا خالد ولا مازال ما جاش. وانتيا تبقاي بالسوايع راحة جاية عند التاقه، ومع التالي يدخل خالد سالم لاباس عليه. خليني من خالد وقولي لي انا العرس تاعي ما بقى والو، مازال لي الكاطو، مازال لي العرضة، البلوزة تاعي مازال ما كملتهاش، خافي ما يكفينيش الوقت. تقضي صوالحك والكاطو والعرضه خليهم عليا انا. ما قلتلكش. اللهم لك صمت رزقك قدرت. الساحة الميدانية بسم الله اللهم تقبل. والعنف معتبرين إياها الحل الوحيد في وضع حد لأعمال العنف. داخلي على رفض هذه الخطة تشهده الساحة السياسية أمل في حياة أفضل بعيدا عن الطائفية والتفرقة التي لا تزال تحصل العشرات كل يوم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خير. انت كيف نديرو معاك ضربك؟ ديما دايرنا كيما هاك. علاش تكاين؟ كيفاش تكاين؟ تتهيبل ما على بالكش تكاين؟ مازال الحال. ما كري تبان لك هكا راهي مليحة. جايتك شابه بنتي. ما الا ما عجباتكش غير قولي لي، ما تجاملينيش. خالد على بالي بلي انت ما تجملش، قول لي رايك وبلا طنيزه. هكا جاتني شابه ولا؟ دوري نشوف شنو اللبسه تاع الكافيه؟ كتباني فيها كي البراكه. براكه راك تجي فيها الهضرة باسله، سقسيناك على رايك بلا طنيز، ديك تعطينا رايك بلا طنيز. لا لا ينقص ربحك، شابه شابه. نقول لك حاجة، عريسك هذا لو كان يديك في حول الدار ماهوش خاسر، راه دايم مرا ونص. ولا كيف اخو؟ شحال تبغي تفهم؟ سقسيناك على la robe شابه ولا ماشي شابه؟ واه شاب، ça va هكا؟ واه جا نوض تدي حقك. هاني جاي oui. علاش تكي؟ كي توصل عنده تعرف. ونشوفك الليلة هذه تولي لي بيتك برا. علاه راه صايم اليوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. غير مبالية باقترابها السلام عليكم. السمكة المفترسة الساحلة. السلام عليكم. لابد أن تكون هذه السمكة هي لا ربي ان شاء الله. الأعماق بين كل الأسماك المكتشفة هناك، وهذه هي المرة الأولى التي ترى فيها. إنها مغطاة. حاجة على لا طفيت. وين كنت هامل هذا الوقت؟ جمال صاحبي تعرفه. شكون هذا جمال؟ اللي عاش معنا الجمعة اللي فاتت. ومالو هذا؟ راه داير العرس تاعو، كنت نعاون فيه زدني شوية. والعرس دروك؟ وعلاه لا بويا؟ ياك العرس نهار الخميس واليوم الحد. لا هو راه داير غدوة ماشي الخميس. الخميس ولا الحد؟ هذا صاحبك عاونه في النهار، ماهوش محتوم عليك نعاونه في نص الليل. نص الليل راهي 8 بوي مازال الحال. روح يعرف جمال صاحبي، ما نجمش نخليه وحده في وقت كيما هذا، حيقول لك سمع فيا بوي. انت ما تفهمش ولا كيفاه؟ انا قلت لك سمع فيه، انا قلت لك نعرف الشيطان ما تغيركش امك مسكينه ملي تخرج وهي رايحة وجاية للتاقه. شتا كاين بوي؟ سقسيتني وين كنت خبرتك. اسمع، من اليوم الباب يتبلع على 7، لو كان تجي من بعد هذا الوقت تبات برا. بصح بوي خلاص كملنا الهضرة. خلاص بوي هذه تاني والله ما نزيد لعب. قلنا كملنا الهضرة. اسمع لي بوي، ما نجمش هذه المرة. جمال طلب مني باش نعزف له في العرس تاعو، وانا عطيته كلمة، والعرس راك عارف ما يكملش قبل 10. كيفاه؟ عاود شا قلت؟ تعزف له تبا تهبل وتهبلنا معاك. علاه بوي؟ انت ما عندك قلب انت. الخطرة اللي فاتت سلكت منهم شعره وما نعرفش. ما تخافش بوي، جمال راه داير في كراج مبلع، الدنيا هانيه. ما نخافش، الخطرة اللي فاتت درتها في دار مبلعه وقلت لي ما تخافش. وش صرا؟ دخلوا عليكم وكسروا لك العود على راسك. بصح الغلطة فيا انا اللي خليتك شريت هذا الهم تاع العود. بصح فهمني بوي. ما نفهمش، ما عندي ما نفهم. انا نفهم باللي الناس راهي تموت كل يوم بسبه ولا بلا سبه. انا نفهم ما نحس انا وامك. نهار اللي تخرج من باب الدار انت ما نعرف الا نزيدو نشوفوك ولا لا. بصح هذا الصوالح ما تفهمهمش انت، وهضرتنا ولات ما تاثرش فيك. بالعربية كبرت ضربك. خلاص ما تزعلش راك بوي، غير اللي بغيتها هي اللي تكون. كيفاه بوي هضرتك ما تاثرش فيا؟ انت عندك الصح في اشتراكتك، انا غلطت كي وعدتو، اسمح لي بوي. بصح طفرت وعدتو، وانت ما يرضيكش بوي ولدك يغور الذري ما عندوش الكلمة. أنا عندي طلبة عند ربي سبحانه، نشوفكم ملمومين قدام عينيا حتى تدفنوني أنا وأمكم. ما تهدرش هاد الهضرة بوي، انت الخير والبركة اللي بغيتها بويتكم، غير ما تنويش راك. شوف بوي، مو غدوة إن شاء الله على 7 راني في الدار. صايب بوي. مغازي سليم 8/20، العام كامل شفت تدير، عمرك ما ركزت. كي تكبر راك رايح تندم عليها. عطفي امينه 14/20، كنت مقارنة تدي نقطة خير من هذه. اعطيني قانون السقوط الحر. المسافة هي نصف التسارع في زمن مربع. راجعي مليح السؤال الثالث. صالح خالد، هذه ورقة فعلا تفتح الشهية. هذه ورقة تلميذ يحوس ينجح. 19.5 من 20 في الفيزياء، أحسن نقطة على مستوى المؤسسة، ومشي بعيد تكون أحسن نقطة على مستوى الولاية. نتمنى هذه هي النتيجة اللي تدي بها الباك تاعك خالد. قلت لك نجيبه ولا ما قلتلكش؟ انا والله ما بغى يعطيني. إيه باش تعرف باللي امينه كي تقول لك كلمة كلمة. صحيت خالد، انت قاعد تقرا عليه هنا وانا رحت جبت لك الكتاب. الله يعطيك ما تتمنى. امين. والكتاب تاع ال maths كملتي به؟ واه كملت به صحيح. تجيبيه لي غدوه؟ لا غدوه روح للدار على بالك. وانت ترجعي؟ الاربعة. تجيبوك الاربعة؟ الاربعة معليش. ايا OK، الاربعة ل10 تسمي في المكتبة نقارعك. ان شاء الله. OK صح. زيد احفظها هاك، هاي بزاف هاك، قول بسم الله. زيتونه صعيبة به تنبت، زيدها شوية ما برك. هاي صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. شك تحوس امين؟ الجو تاعي وين راه؟ راه وين في ال casier تاع الماريو حبيبي. امين روح شوف شكون. ما تنساش قول شكون قبل ما تحلى. واي خالد. امين يدي راهم مسخين. شحال من مرة قلت لك تحل الباب قول شكون، ما تفهمش؟ مال اخويا فهمت يعني مش عارف كاع مالهم باش يشعل غير البارح درتلو لي بيجتو. هضرك هضرك ملاح. ما بغاش. ديرها في الجيب تاع السروال، في تاع السروال. كي نخرج نصري عليك معايا. ولا باش نلعب دروك. هيا امين ما تبداش تسبل فيا، قلت لك كي نخرج نصري عليك معايا. وزبزيد راه كبير دروك ما بقى لك لعب. العام الجاي ندخلوك في l'école على بالك؟ لا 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 ما ندخلش l'école انا، والله ما ندخل. علاه؟ ماكش تحوس ولي تقرا وتكتب ولا عندك كراريس واقلام ملونة والعجين. انا خاف يقتلوني ارهاب كيما قتلوا صاحبي رابح. شكون اللي قال لك هذا الهضرة؟ رابح صاحبك ضرباتو l'auto قلنا ما قتلوش الارهاب. واش من الارهاب هذا؟ واه ضرباتو l'auto واه. راني نكذب عليك انا امينه، مالك خوف هاكا؟ انا ندي نوصلك بيدي ونرجعك بيدي، كاع ما يخافش واحد. صح خلينا وانت تصنع الجو تاعي. خالد باقي القراطه صبح تتعشاو. ما نعشوش اليوم هنا، اليوم عوض. وراك رايح فين؟ جمال راه داير عشو الليلة. انت كما طلعت في العروسات؟ ما تخافيش اما، هاو باغي ديري كيما بغيت. تبات ولا تجي؟ نجي ما عندي وين نبات. 10 10 ونص. حوج 10:30 بات ما عندك ما جابك. ما تخافيش ما. راهم يوصلوني بال l'auto حتى للدار. ما تنسايش ما حقي تاع العشاء. كي ترجع تسوي فريجيدير. هاي تبقى على خير. شوف خالد ما تقول لي والو. ماكيش ساكن. هاك دراهم خويا وروح جيب لي paquet قصدير بيض. ما عندي ما يسلك راني خارج والجماعة راهم طريق. هاي يا خالد خويا قول لي صحة غير مرة بلا ما تفهم بزاف. هيا روح. ما تنسايش دوك يجوا الجماعة قول لهم يستناوني هنا. ساهل ساهل غير روح. يما يما. صاي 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 او شغال. السلام عليكم. طولت عليكم شوية. بزاف خالد خويا ماشي شوية، رانا retard جمال طولنا عليه. سمحوا لي والله درسوني شوية واحد الصوالح وشديت شوية. هيا activé activé جبنا العود. راني جاي. قوليش ما جبتليش. شتي سهام قلت لك باللي فاتح بصح انت ما تصنتيش. ابن عمي انتوما اللي يكون معاكم لازم يعمر راسو ولا كيف؟ حتى قرا panique خويا. الله قاعد نقرا ما خلصوا. هذيك حتى تفلسف عليا la panique. حتى قاسم خويا حبك. الصحة خالد خويا، ربي يعاونك خالد خويا. التقى سمير خويا حله، بغيت ربي حله. نقول لك حاجة، قال عين الغمة محاينك. عاوديها، قلت لك حل الثقة، حل الثقة، انا panique حل. انا نحل حبيبي الثقة. حبس حبس، طفيتو طفيتو. مالك شكل la panique؟ ترتاكي ترتاكي يا سيدي. أنا نفهم اللي الناس راهي تموت كل يوم. راح راح. سمر سمر، لا تحت سمر. شحال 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 طيرونا النقراسي وراحوا. خبز الوقت خذ من يدير. ما نعرف شكون اللي كان يبكي قبيلة تاع الطاقة. ها خلوني ايه خلوني، ça y est جاو راحوا، الحمد لله سلامات، نحيم الدنيا وما فيها. خالد خويا جيب لنا سو تاع العود. ها وين خالد خويا؟ ربي يا خالد خويا سلامات. شي يضربني على بالك قيل سطلتها يا شيخ. ها وين به؟ للدار خويا. عاودي برك، انا من الشتاء كي حلات الليلة بات خسرنا النقره. انت مهبول سمير خويا، نهبلو كاع معاك، حرام كانوا عند ريصان حتى يقتلونا. عاودي يا ما تخافش، راهم راحوا ما يرجعوش. شكون اللي يضمن الكتاب اللي ما يرجعوش؟ فهمتك، هذه خليها عندك، هاد الصوالح ما فيهمش زعاق. سما راحت الليل. اخويا انا عندي حياتي خير من ليلتك. شوف بركة جمال خويا. الله يسلمك سي خالد. واسمع خويا، انا لازم نروح دروك. بارك الله فيك سي خالد. فيك بركة خويا، وتسعفني في الراي، غير سرح الناس وتدخل لدارك وسلك هذه الليلة على خير. صح. السلام عليكم. صباح. ما ترقدش الليلة؟ مازال ما يجي خالد. علاه؟ déjà تاعي باعي السنة ولي قال لي نجيبولك في الليل، بصح كاع ما جاش. هيا روح عندي حبيبي، هيا عمري، هيا حبيبي. وين تجي هذا؟ شوف حبيبي، لو راه فات الحال، وقتها ترجع ترقد، وانا نقارع على خالد كي يجي نقول له يعطيني ال jus تاعك ندسهلك، وكي تنوض الصباح تسيبها عند راسك. صاي خويا؟ صاي؟ هيا رجع ترقد حبيبي. وين راك رايح؟ مفاجئا أثناء الليل يخص انخفاضا في الضغط الجوي، وذلك نتيجة قدوم اضطراب جوي وباردة. درجة الحرارة ستصل إلى حدود 18 درجة في مدينة تيرة وضواحيها. على الدماغ التي من أعراضها النسيان، التوتر السريع، صعوبة اتخاذ القرارات البسيطة، ورؤية الكوابيس. فمن المعروف انه هاد الناس اللي يتناولوا هذا النوع من السموم يشوفوا كوابيس بكثرة وبشكلها الواقعي. يعني يتوقع مستهلك المخدرات ان ما رآه في كوابيسه هو عبارة عن حقيقة وليس كابوس، يعني خيال، ويتعامل معها على هذا الاساس. وهذا ما قد يوصل في كثير من الحالات الى حالات خطيرة كالجنون. هذا بالنسبة للمخدرات بشكل عام. طبعا بالنسبة لمستهلكين مادة الكحول فتقديرها عدد. هاي خوتي يا جماعة كملت la visite قبل المرضين. هاي خوتي، هاي اختي حاجة. واحد الكلب. لا بقات هذه بقات هذه. علاه شحال درناكم شحال شحال درناكم شحال. علاه حكا علاه شحال درناكم شحال درناكم شحال. نخاف يقتلوني الإرهاب كما قتلوا صاحبي. راك تبكي دروك يا طفرت، ما عندك لا تبكي. واش قروا بيكم بعد سمحوا فيك؟ تحسبوا رواحكم كاع ما تطيحوش بين يدينا. اسمع، بلا ما نتقلقوا وبلا ما نتنرفوا، انا غادي نسقسيك انت جاوبني. تفهمين؟ شكون انت؟ واش تجي دير هنا؟ اسمع يا ولدي، اللي فاتوا قبلك قاعد روحك، بصح مع الوقت هضروا، مالا غير هضر، خي طير الحر كي طيح ما تخبطش. أنا نسمع فيك. تهدرش. كمال خي هاد الفيستان تاعك ماناش غالطين. ورا هذا ورا، تهدر ولا ما تهدرش؟ ماكش خارج مني حتى تخبرني وراه. حاسب سكوتك هذا غادي يسلكك مني. تحقروه، تقتلوه، تخطفوه، تطيحوا بين يدينا، ترجعوا مساكين. تهدر ولا ما تهدرش؟ ولا نهضر معاك. على من راكي تحوسي يا بنيتي؟ هذيك الدار خلات، ما بقى فيها حد. صباح الخير حاج. منين يجي الخير يا بنتي؟ ما مش هنا؟ سي الحاج، ما على بالكش متى يرجعوا؟ ما يرجعوش يا بنتي، ما يرجعوش. ما يرجعوش؟ ما فهمتش. رحلوا بدلوا سكنه. ما يرجعوش لخاطر ماتوا، قتلوهم الكلاب، ذبحوهم وقاع الناس كانت تسمع بيهم وما يعيطوا ويحلوا. كذاب كذاب اللي يقول لك ما سمعتش، قاع سمعنا، بلعنا الباب وطفينا ضو وقطعنا العس، كان خرجنا لهم راجل واحد ما يقتلوهمش. احنا فينا لسان طويل واه نعملوا ونقولوا بعضنا واه، بصح باش ندافعوا على نفوسنا لا، على خاطر احنا جبانا خوافين. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ماهيش الفيستا نتاعك يا خويا، تما حنا نكذبو. انا نتبلاو عليك، جبنا الفيستا وجبنا الكارطه ودرناها في جيبها ولبسناها لك، هذه هي الفيستا تاع هذاك. هذا السيد راه ميت، قتلوه جماعة البارح في الغرفة، قتلوه قتلوه. وانت كنت حاضر كي قتلوه؟ صح شكون الجماعة اللي قتلوه؟ ما نعرفهمش. وانت يستاهل العلاقة نتاعك به؟ ما عندي حتى علاقة. اسمع، حتى دروك نهضر معاك بالعقليه، مازال مكبر قلبي معاك بزاف، بصح نتفاهم، الصبر نتاعي عنده حدود. علاش ما كنتش باغي نتامنوني؟ السيد راه ميت، قتلوه جماعة البارح في الغار. انا شتا درت؟ انا كنت بردان، قلعت له الفيسا والصباط لبستو، هذا مكان. واذا كذبتوني حاجة سهلة، تروحوا معايا وتشوفوا بعد، ماهوش بعيد. اسمعني، شوف. نعم. الهضرة اللي كان يهضر فيها الطفل كاع ما دخلتش في راسي، الطفل فيه الشك. دوك نروحو نشوفو نقلعو الشك، إلا مات بصح كيما قال نسيبوه، وإلا مازال يجي نهار وغير ما تخافش. تيرت واحد، تيرت واحد، من قرطوفة اثنين. تيرت واحد، تيرت واحد، من قرطوفة اثنين. خاصنا بعض المعلومات على واحد المشبوه فيه، اسمه صلاح قد. على بالي بلي كنا قاسيين معاك، بصح شتا نديرو؟ هذه هي خدمتنا. لازمك تفهم واش انت الاول اللي غلطنا فيه، ما غاديش تكون انت التالي، على خاطر هاد الناس اللي راهم يقتلوا يحرقوا يذبحوا ناس مجهولين، ناس ما عندهم لا دين ولا ملة، حكموا علينا باش يشكوا في كاع الناس صغير وكبير، بالخصوص إذا لقيناه في حالة كيما اللي لقيناك فيها. على بالي بلي ما تقدرش تفهم حاجة كيما هذه. راني فاهم. ضربك شتا ناوي دير؟ تولي تيرت؟ واش تبقى لي في تيرت؟ توليش لداركم خالد؟ ما نجمش نبقى وحدي في الدار. شوف، انا السكنة نتاعي في وهران، ساكن وحدي ومع الخدمة وكاع ما نروحلهاش كل يوم. واش رايك؟ تجي تسكن معايا؟ تونسني نونسك، تبدل شوية هوا تفرج ربي. لا بلا بلا كتيحان، نروحو نضربو فيها فطور وروح دوش وريح شوية. تفوت عند البيت. واش خاطرك تعرف تكوزين شوية؟ ما تخممش ما تخممش، راك ضيف عندي، انا ندبر راسي. شوف غادي وين ما تجي نعمر لك هاد الفريكو، ونوصي عليك مول الحانوت سي منصور راه غير هنا في الدور، ياك ما احتاجي تروح عنده. انت ما تعرفنيش من قبل، علاش كاع راك دير معايا في هادشي؟ لو عشنا تجربة كيف كيف خالد، حكايتك ماش بعيدة بزاف على حكايتي. هذيك الطفلة الشابة اللي راهي بين يديك، وهذيك المرأة الحنينة، كانوا معمرين أنا ليا هذا الدار. صابرينا مسكينة كانت معمرتها بحسها، تقي تكسر تلعب تسقط، تقعد في بلاصة 5 دقايق. كنت تجي داخل الدار تجي تجري لعندي مسكينه. بابا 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 بابا. مريم، نحكي لك على مريم، واحد من الأحلام اللي كنت نحلم بها وتحققت لي، خلات لي حياتي خاوية. عشت معاها 8 سنين، ما نعقلش على نهار زعفتني ولا تقلقت منها، بالعكس كنت كي نجي من الخدمة مقلق من المشاكل تاع الناس وتاع الخدمة، ندخل للدار نخزر فيها نرتاح. شنو نحكي لك؟ نحكي لك اخر كنت عايش عيشة نتاع الملوك. كان عندي كل شيء. في واحد الليلة شدي غلطة، ليلة كحلة ما ننساهاش. فهمت على اني نعمل فيك معاك، خاطرش اني فاهمني يا خالد. إذا ما انت تروح لك عيلة كاملة وتبقى وحدك والناس ما يحسوش بك، على خاطر كل واحد راه لاهي في همه. كما يقولوا الناس بكري، ما يحس بالجمرة غير اللي كواتو. أنا كواتني الجمرة اللي كواتك يا خالد. اسمع لي حكي، ما كانش على بالي بلي. اسمع خالد، من اليوم ورايح غادي تولي خويا صغير. نطلب منك حاجة واحدة برك، ديرني خوك كبير، تكل عليا. الجنب. اسمح لي، شوف بعينك ما توشيش. قلت لكم ما توشوش، شوف بعينك خويا، عندك عيني شوف بها. اسمحي لي اختي ما كانش. صح خويا، خويا ما تزعلش مني، راك تبكي؟ عيني راهم ضاريني هذا مكان. اسمح لي خويا، إذا خدمتي أثرت فيك حتى بكيت، هذه حاجة كبيرة لي، يليق تخبرني. اسمحي لي خليني. ما زلنا هنا حتى نهار الخميسة، ارجع زورنا إذا بغيت. واجد شاف. نعم. كاع كتب اللي لقيناهم في الدار هذو هما. حتى الشغل علاش شفتهم طايحين في الارض ومكسرين. راهم تحت الطويله. تبغي نجيبهم لك؟ لا، خليهم في l'auto، كي نحتاجهم راني نقول لك. جبت معاك les bulletins؟ نعم جبتهم معايا، راهم هنا. شوف. راني سقسيت عليه في المؤسسة اللي يقرا فيها. وعلى بالك المعدل تاعو شحال؟ الفصل الاول عنده 17 على 20، الفصل الثاني عنده 16 على 20، والفصل الثالث 19 على 20. 19 على 20. خالد لازم يفوت الباك تاعو هاد العام. خلاص كملت؟ فرغت كاع الشي كاين في راسك؟ كملنا مع هاد الهم ولا مازال؟ خلاص خالد، لازم يكون عندك ايمان. ليس راه سرق، وشي اللي راك دير فيه ما غادي يبدل والو. ما نجمش نحكي بخويا، ما نجمش، مانيش طايق نامن بلي نسيت نعاود نشوف. حلا ما ديتنيش معاهم يا ربي. حلا انا الشيطان بغيت تكفر. انسى خالد، انسى. ما نجمش عافية، ما نجمش ننسى. لازم تنسى، لازم تفهم بلي والديك وخوتك ماتوا، لازم تفهم بلي انت مازلت حي خالد، راك تسمع؟ مازلت حي. لو كان هذيك الليلة قعدت معاهم في الدار، لو كان دروك راني مهني. خرجت خالد. ربي كاتب لك بات تسلك منها، موش كاتب لك بات تموت معاهم. بغيت تبدل مشيئة الله. اسمع خالد، لازم تنسى اللي فات، تخمم في اللي جاي، تخمم في المستقبل نتاعك خالد. شو اسمه المستقبل هذا؟ المستقبل نتاعك. على بالي بلي راه عندك الباك سنة، وراني عارف بلي باقي له ايامات. تنجم تقول لي راك ناوي دير فيه؟ ما عندي ما ندير، خلاص كل شيء راح. ماشي راح. راك عارف خالد، هذوك الناس اللي قتلوا عائلتك وعائلتي ما همش طالبين حاجة أكثر من الشي اللي راك دير فيه. وصلونا نقطعوا لياس من الدنيا ونضيعوا، شوفوا كل شي كحل. نكرهوا حياتنا، نتمناو الموت، نحطو رسالنا في الأرض. نحطو رسالنا كيما حطيت انت راسك خالد. لو بغيت تنتقم منهم تخلف ثار بوك، امك، خوتك، دخل الباك خالد، جيبها، ادخل الجامعة، تخرج، نجح في حياتك، كونك حاجة كبيرة خالد. دير حاجة في بالك اللي كي تنجح انت انتاجك تنجح البلاد معكم. الضربة اللي ما تطيحكش خالد تزيد القوة. خمم مليح في هاد الهضرة، خمم مليح. دير حاجة في بالك اللي كي تنجح انت انتاجك تنجح البلاد معاك. ضربة اللي ما تطيحكش خالد تزيد القوة، تزيد القوة. مازال انا حتى نهار الخميسه. ارجع زورنا اذا بغيتي. راك هنا؟ واش بالقدرة قصدك عندنا؟ مازال زعفان عليا؟ لا، جيت باش نقول لك صحيتي. صحيتي؟ باش نطلب منك السماع لذاك الوقت، سمحي لي كنت مقلق شوية. وباش نقول لك صح كنت نبكي فهمت، ما كنتيش غلط. الخدمة تاعك توشاتني بزاف، حاجة روعه. الله يعطيك الصحة. احلام. احلام تعرف اسمي، بصح انا مازال ما نعرفش اسمك. عندك الحق، صالح خالد من تيارت. تيارت؟ على بالك عندي صاحبتي عزيزة عليا في تيارت، كانت تقرا معايا في les beaux-arts، قعدت معايا 6 شهور هكذاك وما راحت. كانت تبغي هي الاداب، دركا راهي مراسله صحفية في الخبر. الله يبارك. علاه ما زرتيش تيارت؟ Malheureusement لا. انا fan، هذه المرة الاولى نزور فيها وهران. الخوف اللي رانا عايشين فيه احلام حرم علينا كلشي، بلادنا ومناش قادرين نحوسوها. اسمح لي عندنا الوقت في الهضرة لا معليش احلام، معليش احلام. شتا هي هذه؟ حليها. بصح هذه راه تكنيك تاعي، شنو جابها عندك؟ لا ما تقلقيش، انا خدمتها، قلتها عليك وخدمتها. خدمتها انت؟ ايه. يعطيك الصحة. الله يسلمك. تبغي نعاونك؟ تكسبوزي معايا؟ لا معليش، خليها عندك. صحيت خالد. هيا نعرفك على الجماعة. لا معليش، انتم راكم تخدموا وراني خايفة نديرونجيكم. ما ديرونجيني ما والو. هيا. اسمحوا لي دقيقة، نقدم لكم خالد فنان متيارت، راه ضيف علينا اليوم. السلام عليكم. تفضل معنا. على بالك خالد، هذه الحفلة هذه هي اللي تقرر يا نكمل في الفن هذا يا نحبس. تحبسي؟ علاه تحبسي؟ على خاطر في هذه الحفلة غادي يخيروا عازفين وأصوات يمثلوا الجزائر في فرنسا. هذه حاجة بالنسبة لنا ما تعوضش، وإذا ضاعت ما تضيع والو إن شاء الله. أنت علاه راكي مقلقة؟ عندك صوت شباب ومخيرة أغنية شابة، ما عندك علاه تخافي. راك تشوف مازال ما حفظوش. وهذاك العود ما كاينش اللي يعزف عليه؟ هذاك العود عندنا معاه مشكل. مشكلة؟ واش من مشكلة؟ ها هو المشكل. مازال ما جاش هذا؟ لا مازال ما جاش. أو كيف هضروك؟ كي راه يتبان؟ وقيلا ما خيرتش الوقت المليح اللي نجي فيه. علاه؟ ما كاين والو، ما ديرش علينا، احنا دايما كيما هاك. لا معليش احلام، انا سمحي لي نروح. ما تنساش تجي في الحفلة، تسناك. ان شاء الله. لا معليش احلام. شوف قدامك يا بنادم، حل عينيك شوية، حل. ما رقدتش مليح. اسمع لي هو يا اخي يا اخي. فؤاد شحال راهي الساعة دروك؟ هاي 6:30. 6:30 تمسخر بينا ولا كيفاه؟ ساعة ونص كاع retard. كان عندي صوالح، هو خلي صوالح نجي نلعب انا. اما راه نلعبوا حنايا. وفي ميزك شحال رانا نديرو؟ انا نلعب. اما حبس عليا تلعب وهضر معايا. وارد ضربني خير. اسمعني مليح فؤاد، اذا انت تشوف فيها لعب حنا نشوف فيها خدمة. ما تحاول تكمل معنا احترم الوقت كيما حنا، ولا ما كاش فهم روحك. صايي نعلو الشيطان يا جماعة وخلونا نبداو. المشكل ماهوش في الوقت، المشكل راهو في العزف. وانا الغنية نتاعكم هذه حفظتها وكملت معاها، مانيش محتاج كي على هاد les répétitions هذا مرضوني. انت ديما دايرنا كيما هاك خويا فؤاد، تجي في دقيقة تاليه تبقى تمرض فينا. انت تجيب روحك ليا كي تعرف تلبس الطار تاعك تما نهضر معاك. احترم روحك شي يا ابن عمي، تعرف تلعب العود بيت تقول كاع عباد الله، تحسب لي ما يعرفش يلعب العود حمار. نقول لك حاجة هواري، دبر على واحد يلعب معاك عود. علاه هاد الهضرة هذه فؤاد؟ والناس اللي عرضناهم والحفله. ها انتوما ها حفلتكم، وانتي دبري على واحد تغني معاه.